الملبن. انا عارفة ان فيديو المخبوزات بياخد وقت طويل. اتمنى يعني ما تملوش وما تزهقوش. ولكن انا مش هكمل بقية الوصفة كلها بالشكل ده. انا كل حشوة هتاخدوا منها بس اول قطعة وخلاص، وانا هكمل وفي الاخر خالص نوريكم النتيجة بقى. هنا هنعمل العجوة، بس هنعمل التقطيعة مختلفة، يعني الشكل هنعمله مختلف مع بعض. طريقة سهلة قوي وبسيطة، وبتبقي مبسوطة، وولادك بيبقوا مبسوطين لما يبقى في حاجة زي كده بتتعمل في البيت، بيبقوا عايزين يشتغلوا معاكي كده وهم فرحانين طبعا باللي بيتعمل، لان مش متعودين على طول ان احنا نعمل المخبوزات والحاجات دي في البيت. فلما بنعملها والله بتبقى لها فرحة يعني، وطعمها بيختلف. مهما تقوليلي طعم الحاجة بره. يا رب يرزق الجميع ويحل زاد للجميع، يا رب يرزق الجميع رزق حلال. ولكن حتى اللي في البيت طعم ونظافة واهتمام وحاجة كده، اللهم بارك. يعني انت بتعملي لنفسك ولولادك حاجة يعني بتتعمل نظيفة. فكده خلصنا اللي ايه، كمان عملنا الشكل اللي هو العجوة. بصوا هنعمله بالشكل اللي انتوا شايفينه كده، اللي هو مثلثات. بصوا هنعملها بالشكل ده، ويبقى احنا كده ايه يعني، تغيير بالشكل اللي انتوا شايفينه اهو. بصوا، والقطاعة دي بصراحة بتدي شكل حلو. دي هنا انا بصراحة قطعة واحدة بس ما عملتش غيرها، حطيت فيها جبنة قديمة. انا اي مخبوزات لازم احط يعني جبنة قديمة في قطعة كده. انا بحب المخبوزات اللي محشية جبنة قديمة، بعشقها الصراحة يعني. او جبنة اسطنبولي، برضو جبنة تلاجة. الحاجات دي بتبقى ما شاء الله يعني. ده الشكل النهائي بعد ما خلصنا. اللهم بارك، حط كمية كبيرة وكمية حلوة أوي، اللهم بارك. يا رب النهاردة الوصفة تبقى حلوة وتبقى تعجبكم. ويا رب يجعلها إن شاء الله جمعة مباركة علينا وعليكم، ويجعلها جمعة جمعة الاستجابة، الدعاء للمريض والمتوفي وللمكروب، ويا رب يصلح حالنا جميعا، ويشفي مرضانا ويرحم موتانا ويصلح أحوالنا يا رب العالمين. اللهم آمين. وما تنسوش الصلاة على النبي كتير النهاردة الجمعة. الألف صلاة وسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. وفضلا ليس أمرا، لو وصلتوا لهنا حطوا اللايك. فضلا ليس أمرا، حطوا اللايك. الله يا رب يرزقكم إن شاء الله. يا رب الوصفة تكون عجبتكم النهاردة، وشكرا ليكم ولمتابعتكم. وطبعا مش هكلمكم على الشكل والجمال اللي احنا فيه. وشكرا يا حبايبي ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.